والكاظمي جاب سيد عمار. طيب، احكي لي عن تغريدتك. جاب سيد عمار. اشرح لي. بالتعاون مع الامريكان، لقاءات عمار بالكويت يعني صوت هذا الحمار. بدون تجاوز يا سيد نجاح، اترجاك، اكو احترام للبرنامج واحترام للحيوان. يا سيد رحيم. سخيف ابن السخيف، جايف ابن القندره، باوع باوع، لكن انت لو مو مطي ما تتجاوز. مضطرة اختم. بسيطة بسيطه. اذا واحد يسوي له فيديو. مجدي، يلا يلا مجدي وحدي عليه، يلا يلا سولف. سيد نجاح. ايه، اترجاك اكتب تقارير، اكتب. حضرتك ضيف عزيز وقاعد في هذا البرنامج. دخلت. طيب، احسن لك، خليني. ليش دخلت؟ احسن لك. طيب. شاكر، احسن لك. يا دطير دطير من خرب حلقك لك، دطير خرب. مؤدب هذا. سيد نجاح، سيد نجاح، سيد نجاح. انت طايح. ما احترام للمشاهد. وادب سيس وكل ولو بيك خير، لو بيك حظ ما تحكي بهاي الطريقه. تقارير تقارير على الحمار، من يحكي؟ بدون تجاوز، ترجي ترجي ترجي. انت حيوان، انت لو مو حيوان تحاور بطريقة صحيحه حتى تتحفظ. دستوري. انت لست جزءا من العملية السياسية العراقية. انت منو؟ انا تيار الحكمه. شنو انا منو؟ انت المنو انت؟ حق انت. انت تتحفظ على شيء يكون جزء من العملية السياسيه. انت رجال قاعد برا وتسولف علينا يا اخي، مو الحكي. تتحفظ اولا، ما تتحفظ لما تحكي على شخصية سياسية عراقية تحترمها غصبا ما على خشمك، واي واحد يتعدى على السيد الحكيم ادوسه بالقندره، تدري لو لا؟ سيد رحيم، اترجاك، بعدنا باول. سيد رحيم، على قائد عراقي من حقه ان يحاور اي سياسي خارجي. عمار الحكيم. سيد رحيم، سيد نجاح، اذا سمحت لي، انا ما اريد اشخصن الحوار. راس الخلفك. سيد رحيم، سيد نجاح، احنا انا ماشي، هذول بيوزع عطيط جايبيت اياهم. عطيط عطيط، هو منطقك الزحطوط، منطقك انت. انت باوع، شوف، انا بقول شغله، من يدفع لك اكثر تروح تحكي له، ما تحكي على تاج راسك، ما اسمح لك ولا دقيقه. حق. تحترم نفسك وتحكي بطريقة مؤدبه، تحكي بطريقة مؤدبه، لا تلمح، لا تلمح. ترى احنا مو صغار في السياسه، احنا اكبر منك واكبر من تاريخك. سيد نجاح، بس ثواني. قابل تبيحن علينا، تبيحن علينا، غيرنا يتقبلك، بس احنا ما نتقبلك. هذا الحوار محكوس عليك يا اخي. انت عندك، انتوا الاذلاء. عزيزي، انا تاج راسي سيد الحكيم، وانا الحكيم تاج راسك غصبا ما على الخلق. اي تاج راسك. عملية الانتفاضة على الحكم البعثي الذي كنت جزءا منه، انت شوف نفسك من تحكي على واحد تعرف تاريخه وتغطي هذا التاريخ بكلام. قهوه. الله يخليك سيد رحيم، بالتغريده اللي لا لا، انا ما احاور حمير. اترجاك سيد نجاح، خلينا نبعد عن المشادات. حميره من صوت هذا الدرطور هذا القاعد. اترجاك سيد. هذا مو تحكي عدل مثل هاي الالفاظ ما تليق بالبيت العراقي. تريد تحكي احكي، لانك حمار. عندك هذه الحلقة سيد نجاح.